إذا اجتمعت رقة الإحساس مع الموهبة لا يوجد للإنسان أي عذر من أن يكون شاعراً. فكيف إذا كانت هالة شرارة ابنة بنت جبيل والجنوب ولبنان ومنبعها من عائلة تعتنق الأدب والشعر؟ من إنتاجها ديوان بعنوان بصمة روح، تشارك في برنامج تلفزيوني لمحطة MEA بعنوان موزايك، تحمل ماستر باللغة الإنجليزية من جامعة UFM، درست الإعلان في جامعة في الجامعة اللبنانية في لبنان، والآن تعلم في هنري فورد كوليدج. أقدم لكم الشاعرة هالة شرارة. في 5 دقائق مثل ما عملوا الصبايا. 10 دقائق. ولا بصير بدنا نعطيها واسطة. مساء الخير. أهلا وسهلا بكم. قبل أن أبدأ أحب أن أبدي إعجابي الشديد بشعر الآنسة أو سيدة زمان. أول مرة أسمع لك، عجبني طبعا الأخت أسيل. أقرأ قصيدتين حديثتين والباقي من ديوان بصمة روح. كيف أهدأ؟ كيف أهدأ وبشاعة يومنا لذع السموم، وواقع الواقع يسقى من علقم خطير، ونحن السكارى. واقع الواقع يسقى من علقم خطير، ونحن السكارى. كيف أهدأ والغيث مفطوم، وبنى أي بناء الواحات هزيل. كيف أهدأ والغيث مفطوم، وبنى الواحات هزيل، وعمرها جدا قصير في متاهات الصحارى. كيف أهدأ ودم الحقيقة جف أو تلوث كاسحا كطنين للقفير في أذن الحيارة. كيف أهدأ وها هنا السقم حل في جسد الإباء، مش إباءنا. وها هنا السقم حل في جسد الإباء، فكبى حصان الصحوة في كبد الضمير وغطته الحقارة. كيف أهدأ حين هادنا حس الوفاء عن خنوع وانصياع في كأس مرير واستسلم عن جدارة. كيف أهدأ وخريف أحلامنا يقفز فوق كل أخضر عاكسا حزن المرايا في انكسارات الربيع، مل انتظاره وطنا أسير صرنا منه نتدارى. كيف أهدأ؟ في فراق الأحبة قصيدة حديثة. أنا الحزن، أنا الشجن، وكل ما أملك دمع، والدمع في حضرة الرحيل ضئيل. عجنت من شجني غدق المقلي، واستنفدت من زمني برد الأمل ليذوب على ضفتي حزن يسيل. كم صار فقد أحبتي يستقطب دمع المرارة، والمر من روع الخسارة شيء هزيل. كل ما أملك دمع، والدمع في حضرة الرحيل ضئيل. من ديوان بصمة روح سنبدأ بشيء تلطيف للأجواء. قصيدة بيت بيوت. كلنا لعبنا ونحن أطفال مع أولاد مع الجيران وأخواننا بيت بيوت. كم كنا نشحذ منجل اللهو بسهام الشمس،
لنحصد الليالي نخبئها مناصفة في خيالك وخيالي ونتقاسم النجوم نرتدي المضيئة منها ونعمل من المطفأة حصن ولا نبالي. كم كنا نستعير الريح لنلعب والمطر يداعبنا وكتب المدرسة تعاتبنا وتتسخ ثيابنا من وحل الضحكات وأمك تؤنبنا ولا نبالي. كم كنا نؤلف أسماء عمرها ساعة لعب فقط نحمل اسمنا ونتزاور كجيران ونصبغ حيطانا ليس لها آذان ونصنع عقدا من بدر الزيتون نسميه ياقوت ونعمر سياجا بلا قضبان حول دار يعيش ساعة وهم فقط ونسميه وناديه بيت بيوت ولا نبالي. حيل حالك حيل حالك. قصيدة التالية غجرية القوافي حملة على التمدن. لمحتها صدفة قرب بادية تنعم ببعض هدوء نصف غافية وشم مبهم يزين اليدين والأقدام حافية اقتربت من فضول قلت بأسلوب المتمدنين أعطاك الله العافية. نظرت إلي تزلزل عينيها أغوار نفسي قلت كوني دليلي في هذه الفسحة الوسيعة. أجابت أنا عرافة أمية أحفظ يوميات أحجار الحظ لا أحفظ الجغرافيا ولا أفرق بين أولاد الطبيعة أحفظ أغنيات للأماكن التي أعبرها حين أستعير بوصلة من نبض الأزهار ونبض الأطيار السريعة. لا يهمني ما تتزين به نساء المدن لقتل آثار الزمن أو تطويعه أجمع عيدان الزهور اليابسة أقلمها كحلا للعيون العابسة أنحت بها فوق التربة وجوها متمردة ومطيعة. أنا غجرية القوافي والأشعار أقطف منها أوراق غار أزين بها ربطة شعري وكلما غاب حبيبي فترة أخبئ ورق الغار في صرة ثم أقص شعري وأبيعه. يمر بي نجم الساكنين منازل من أحجار يخيب ظنه لأني لا أحسن الانتظار فيمشي وحيدا ويقبع بعيدا عن حصون غرور المنيعة. غجرية المطارح لا يأسرني مكان وأعرف الزمان من انحناءات الزهور وهروب الظل وترحال الطيور ومن أحافير الوقت في تجعيدة شنيعة أدفعها ثمنا عند كل شمس لأني لا أفرق بين الخرائط وبين انفعالات الطبيعة. بعد واحدة يسألني من هالة أنا هالة ثقب أسود إن غاب عني باتت ظلمة تبتلع رمادها ولو أحاطت بذي فرقت. أنا تعودت غياب الجسد والضحك والضحكة إنما غياب الروح بات جحيما يتجدد. أنا من بعده غربة تلج في ليل غربة سرمد فلئن أخذ ضحكته بجعبته أتعس من كان ومن سيكون أنا وأموت موتا بجوف موت ومع كل موت روحي تتبدد وأحرق كل شموع نذوري وأغرق كل دموع الشوق وأبتر شرايين زهوري ويشحب إلى أبد دمي ويشحب إلى أبد دمي ويشحب إلى أبد خد كان لصوته يتورد. وحق الأنفاس لن أنسى ولا أقوى على نسيان أو سلوى من كانت ذكرى همسه
صدى نبد له نبض له غرد وستسكب دمعة عيني أغنية نار خرساء تسعر عسعسة لا تترمد وسيذبل زهر حزنا على زهري وتحترق آهات النهر بشجر أضاع جذوره وغنوة طيوره تهمد ويخرس شد الدم ويختفي فرح الوشم ويلهث عقرب وقتي كعبد مستعبد في غيابه ليعود مجددا في غيابه ليبعد مجددا سيبيت ويمسي غليان الآهات في كل عروقي يتجمد قولوا له هو للهالة النجم هو الغالي هو شمسي وآمالي وأسراري وأشواقي سأدفنها بطرف دربه الأبعد هو من قلبي اللحن هو من عمري اللون قولوا له هو الكون هو الأوحد.